شوف تصرفاتك يقول هذه تصرفات واحد مو صاحي. الحين اللي غار ويحب زوجته صار مو صاحي؟ ليش ما تقولين ان انا احبك؟ يا ربي انت ماكو فايده فيك، كله صراخ صراخ 24 ساعه معيشني بصراخ، شنو ما تعرف تحكي بهداوه؟ عيل شنو تبيني اسوي؟ لما اشوف الريال ببالت وانت مو حاسب اللي قاعده معاه، تبيني اسكت؟ يا ربي وبعدين وياك احنا ما راح نخلص من هالسالفه، قلت لك من تزوجتك انا شلت مصعب من راسي. لو شايلتها من راسك كان حسيتي بريلك، مو كل كلمه والثانيه قلتي لي انت مريض ومو صاحي. ايوه برد اعيدها لك، مو صاحي ومريض بعد، ولا هذا اللي قاعد تسويه فيني سوات واحد صاحي؟ انا اللي مو صاحي. انا ولا انت اللي من اول ما تزوجنا ما شلتي مصعب من راسك؟ هالفكره موجوده بخيالك انت وبس، يا ما حاولت اقعد معاك واتفاهم بس ماكو فايده، الفكره محفوره بمخك مش قادر تخلص منها. انت تبيني تشوفيني كذي ولا انا كلش مو كذي؟ لا هذا الواقع، روح روح اسال اللي تبي، بيقولون لك تصرفاتك مو تصرفات ريال محترم. غصبا عليك على مصعب. اوه مصعب مصعب مصعب، هذه عقدتك في الحياة، من قادر تخلص منها؟ كل كلمة وثانية قلت لي مصعب. انا عارف ايش قاعد اقول حنان، كذبي ارضك وقاعد ببيتك بلا فضايا. انت السبب، من اول يوم وانا احاول اتفاهم معك مرة واثنين وثلاث بس ما كفاية، حتى اهلي ما رضيت اقول لهم عن ولا شيء. كان عندي امل واحد بالمئة انك تفهم وتتعدل، بس الحين هالامل هذا راح، ما ابي خلاص. ليش مطولتها وياك سيرة؟ يقولي كذي من الاول، قولي انا ابي اتطلق عشان ارجع حق مصعب. اي بتطلق منك وبرد حق مصعب، زين كذي يعجبك هالحكي؟ وما راح تراجع بقراري، والله والله لو يخيروني بين القبر والعيشة معك بختار ولا حياتك الضيم هذا. انت فعلا ما عندك الا هالخيارين، يا تعيشين معاي يا تروحين قبلك. بس مساله اني اطلقك عشان تردين حق مصعب، لا نجوم السماء قبلك. ايه في شغله نسيت اقول لك اياها، انا اللي قلت حق بدر اخوك ان مصعب واقف برا البيت، وانا اللي حرمت اخوك عليك. بس حسافه صاحبنا طلع حبيب تروح عقيس، راح تنازل عن قضية بدر عشان يتزوجك. وفي شغلة ثانية بعد، أنا اتفقت معاه على إنه يتصل على تلفون الخدامة عشان يكلمك، بس بنفس الوقت قلت حق أخوك، أخوك ما قصر قال حق أبوك يوم يطاحوا عليك. أنا اللي دفعت دم قلبي مهرج، تبيني أطلقك بهالسهولة؟ من أول ما تزوجنا وأنا عرفت إنك حقير، وكل يوم عن يوم أشوف حقارتك هذه تزيد، واليوم كا أنت قلتها بلسانك. مصعب وثق فيك وعدك رفيجة، شلون تسوي فيه كذي؟ صدق إنك خاين. على فكرة مو بس أنا خايف، حتى أنتي خنتي وتزوجتي، على العلم أنه وضع حوايد عشانك. هذه صدقت عقب قصتي مع مصعب وموقف أبوي معاي، كنت أبي الفكة من البيت، كنت أبي أطلع بأي طريقة، ظنيتك خطبتني بالصدفة، ما توقعت أن أنت كنت مخطط حق هذا كله، ما توقعتك خبيث. أنا خلاص ما أبي منك شيء، النفس عافتك ما أبي منك شيء، أبي أرد بيت أهلي. على فكرة ماكو شيء بالدنيا هذه صدفة، ومسألة إنك تطلعين من البيت انسيها. وأنا على جثتي أقعد وياك بهالبيت؟ معاي وغصب عليك ماشي يا حبيبتي؟
عطلي الباب حنان. الباب على انا شفيك بنتك هذا البيت ومنحاشه. شلون بنتي منحاشه من البيت؟ ايه خالد كله يطقني وهذه مو اول مره. وانت شلون تجرأت مدينك على بنتي واكسر راسها بعد؟ بنتك مو بس يبيلها طق، يبيلها اعاده تربيه، ما حشمت ولا قدرت ريلها. انا كنت حاسه من الاول ان بينكم مشاكل، الحين تاكدت يا منصور. ايمه من اول ما تزوجها وهو كل يوم يمد ايده علي، وانا سكت ما رضيت اقول لكم، قلت يمكن يتغير ويتعدل بس ماكو فايده. يمه كل يوم حقارته تزيد اكثر واكثر. سمعت سمعت بنتك المتربيه شلون قاعد غلط علي؟ ايه بنعذرها عيل انت كفو تمدينك عليها، انا اكسر ايدك. حنان يلا قدام البيت، يلا كافي لهني، يلا اجي لي الحياه، انا واقف شلون سفينه هالشكل. حنان قصري الشر وتعالي اقول لك. يلا عاد يلا برا اجي لي الحياه، سجلك بس على وجهك. ماني طالع الا وزوجتي معاي. انت علامك كذي داش علينا بشرك، لا سويت لا جيمة ولا حشيمة لا حق عمك ولا حقي. قلت لكم ماني طالع الا وريلي على ريل زوجتي، شلون؟ انا قاعد اقول لك يلا عاد، مالك بنت عندي، يلا برا برا برا. انا ربيكم، اذا ما اخذ بنتك ببيت الطاعة ما اطلع انا خالد، انا علمك. بل بل بل، لا هذا ما هو بشر. جليل الحي اللي ما يستحي على وجهه عديم التربية. ما يخالف يبا، سامحني انا غلطانة. لا. لا يا إبا، مو أنت الغلطانة، أنا اللي غلطان، أنا آسف حقك عليّ.